السلام عليكم الدراري البنات، نتمنى تكونوا اموركم على خير وبخير. في هاد la vidéo هادي غادي نشرح لكم واحد استراتيجية اخرى ديال ال trading، ولكن قبل ما نبدا بغيت نشكر اول حاجة لكاع الولاد والبنات اللي كومونطاو في ال comments، الناس اللي كتسول، الناس اللي باغا توصل، الناس اللي كتشكرني كتقول لي بلي انا فهمت هادي وشي حوايج اللي vraiment كانوا صعاب عندهم يعني فهموهم. شوف، انا غنقول لك واحد القضيه، انا ال concept نهار بديتو، ياك بديتو، راه الا مشيتي انت ال ICT ساهله، راه غتمشي ال ICT عنده ال channel ديالو، okay، يعني all credits to ICT، okay. غتمشي لل channel ديالو غتلقى عنده 700 الف فيديو، okay. ال bootcamp عنده حتى هو، او كنقولوا حنايا ال mentorship ديالو، او عنده في 2016، 2017، 2018، 2019، 2020، 21، 22، هادشي كامل عنده، okay. mais انا ال concept نهار بديتو قلت خصني نعطي المفيد، صافي. وهذا المفيد هذا اللي كنعطيه انايا الناس كتخلص عليه فلوس، les formations، في شحال من حاجه، وانت كتاخذو فابور. يعني الا شفتي فيديو انا شديتو لخصتو لك في 5 دقائق، 10 دقائق، 12 دقيقه، ما تحقروش. انا راه جيت من الاخر عطيتك المعلومه، انا ما بقيتش كندور بك دورات كبار باش تجي نتايا وتاخذ في الاخر واحد المعلومة صغيره. انا جيت عطيتك في الاخر يعني المفيد، صافي، voilà. donc الا ما فهمتي شي حاجه، ما عرفتيش شنو هو order block، ملي غتشوفني كنتراسي order block ولا fair value gap ولا شي حاجه، ارجع اخويا لل bootcamp او لاختي، okay، وعاود داك الفيديو وغتفهمني علاش كنهضر، okay. كلشي قلتو لكم، كلشي عطيتو لكم. يعني انسان ما عندوش فلوس باش يمشي يخلص شي formation ولا شي bootcamp او مثلا شي mentorship، هي عندكم فيديو كيوريكم كلشي. الفيديو اللي قبل وريتك استراتيجية ديال Asia range، okay. في هاد la vidéo هادي غنعطيك واحد استراتيجية اخرى اللي معروفة سميتها silver bullet، غادي نشرحها لك بال détail كيفاش تخدم بها وشنو خصك تسنى. يعني انت اللي عليك هو انك غير تجي وتطبق وت backtester، ونهار تجمع ال win rate ديالك سير تدخل ال marché وتريدي بها. انت دابا حاليا راك مستعد، okay. نبداو على بركة الله. اول حاجة بغيتك تركز معايا مزيان هو هاد ال ICT silver bullet كتركز على جوج الحوايج، okay، liquidity و fair value gap. غتقول لي كيفاش liquidity؟ غادي نقول لك بطبيعة الحال عندنا ال highs وال lows، okay. في هذا السيناريو هذا تخيل معايا عندك sell side liquidity، صافي، وانا غادي نعطيك واحد الوقيته، okay، بالضبط كطرا، يعني واحد الساعة بالضبط في النهار كطرا فيها هاد ال silver bullet هادي. غتقول لي كيفاش؟ غادي نقول لك okay، في هذيك الوقيته بغيتك تقلب ليا على هاد ال setup هذا بالضبط. بحالاش مثلا؟ okay، ركز معايا مزيان. تخيل معايا ال price action عندك غادا بحال هكا، okay، marché كي غادي حتى واحد اللحظة جا sweep لك او خدا لك sell side liquidity وسط هذاك الكيل اولا هذيك الوقيته اللي غنعطيك دابا انا، صافي. غتبقى معايا حتى الاخر باش نعطيك ديك الوقيته. و وسط ديك الوقيته ها شنو طرا؟ جا ال marché خدا ال liquidity، ولا بد كيف قلت لكم انايا دابا في الاستراتيجي ديال ال silver bullet لا بد ياخذ لك ال liquidity، okay. واشنو كيدير؟ كيكري لك fair value gap. هو ملي غيكري لك fair value gap، اول fair value gap غادي يكريها لك، بغيتك تدخل نتايا اولا انت في وسط داك ال fair value gap وتارجيتي ال opposite liquidity. فرضا عندنا sell side، ال opposite liquidity غتكون عندنا ال buy side، donc انت كتارجيتي ال buy side liquidity، okay. كيف قلنا حنايا دابا حاليا عندنا fair value gap، صافي. واهم حاجة مثلا نقولوا حنا فرضا ياك ال marché دار لك market structure هنا، راه زاد بين لك اكثر ان ال marché راه بغى يتارجيتي اشنو؟ ال buy side liquidity اللي عندنا هنا، okay. الدخلة ديالك c'est normal كي غادا تكون، الدخلة ديالك غادا تكون هنا، okay، في ال fair value gap. stop loss ديالك كيكون تحت من ال fair value gap واحد شويه، okay. وكيف قلت لك انايا تارجيتي انت غير 20 30 pips، صافي. طبيعة الحال الا كان ال buy side عندك باقي شوية مع بعيد، تارجيتي انت ال buy side ديالك، okay، وحط stop loss ديالك على ال low اللي خدا ال sell side liquidity، صافي. هي كيف قلت لكم انايا ك scalp strategy، خذ فيها 20 pips وخرج في حالاتك، ما تسناش اكثر. mais الا شتي ال buy side liquidity باقا ما تضربش، تقدر انك تخلي stop loss ديالك تحت من داك ال low اللي خدا sell side وتسنى يضرب لك ال buy side liquidity. انا غنعطيكم مثال، طبيعة الحال ضروري خصني غير نبلانيها معكم كيفاش انكم تريديوها، وغنوريكم المثال في ال chart الحقيقي. غير هو بغيتك تفهم واحد القضيه، okay. هاد الدخلة ديالك فين كتكون؟ الدخلة ديالك كتكون في 5 دقائق، 3 دقائق والدقيقه، صافي. يعني ما تقولش لي زعما ال time frame اللي غنخدم به غندخل في 15 دقيقه، حيت اصلا اللي غنعطيك الوقيته ما بين الوقيته والوقيته اللي غنعطيك راها ساعة بيناتهم، okay. donc انت كي غادي دير؟ انت غتقلب على ال bias ديالك، تقدر تشوف ال bias ديالك في ال time frame ديال 15 دقيقه. donc عندنا ال bias. Okay، يعني واش عندنا الترند طالع ولا نازل ولا هادي. Okay، شوفها نتايا في ال time frame ديال 15 minutes. صافي، ال entry ديالك كتكون دائما، ياك، في ال5 دقائق، في ال3 دقائق وفي ال1 minute. Okay، الناس اللي ما مولفاش ال1 minute، حيت ال1 minute كتكون شوية سريعه، okay، خدموا ب3 دقائق، 5 دقائق. وكيف قلت لكم، اول fair value gap سواء اختاريتيها في ال5 دقائق، طبيعة الحال غيكون داك مول 1 minute déjà دخل هو البديه. Okay، خديتيها في 5 دقائق، خديتيها في 3 دقائق، خديتيها في ال1 minute، انت تدخل فيها وتسنى ال target يمشي لل buy side. ما حد ال buy side وكنتي باقا ما تارجيتاتش، تقدر تدخل في ديك ال fair value gap. صافي، voilà، ندوزو دابا المثال ديالنا. قبل ما نبداو، okay، اجي نوريك الاوقات اللي خاصك تلقى فيهم هاد ال setup هذا. برا هاد الاوقات هادو ما غتريديش هاد ال silver bullet. Okay، عندك اول وقيته اللي هي London Open. Okay، التوقيت اللي كندوي عليه ديما Eastern Time Zone، اللي هي توقيت ديال نيويورك. يعني بغيت انا يمشي ال chart ديالك وتحط هنايا نيويورك، ما تبقاوش تحاولوا تقلبوا الاوقات للتوقيت المغرب ولا التوقيت ديال الجزائر ولا التوقيت ديال تونس ولا التوقيت ديال فرنسا، لا. Okay، خدموا بالتوقيت ديال نيويورك دائما و adapter انت راسك على التوقيت ديال نيويورك. Okay، حيت انا كنقول لك من هنايا وانا عارف هاد القضية هادي، اغلبية الناس اش كيدير؟ كيمشي كيسمع مثلا شي استراتيجية خدامه في هاد التوقيت وخدامه في هاد التوقيت، واش كيدير؟ كيبقى كيحاول كيقلب، اخويا شنو هو التوقيت ديال بالمغرب؟ اجي حول لي التوقيت المغرب، حول لي التوقيت ديال كازا. راه انت adapter راسك على التوقيت ديال نيويورك. Okay، هاد التوقيت هذا اللي كنعطي هنا، okay، هذا التوقيت ديال نيويورك. Okay، donc London Open بتوقيت نيويورك اللي هي ما بين 3، okay، و4، voilà، 4 الصباح. ال AM session ديال نيويورك، okay، بتوقيت نيويورك اللي هي ما بين 10 و11. Okay، وال PM session اللي هي ما بين 2 و3. غيجيني واحد غيسولني يقول لي يا زاك، شنو هي احسن، okay، احسن توقيت تقدر تخدم به؟ احسن توقيت تقدر تخدم به هو 10 و11. علاش ما بين 10 و11؟ 10 و11 حيت كتجمع la session ديال لندن مع session ديال نيويورك. Okay، وعاد كاينه واحد الحاجة اخرى، ما بين 10 و11 عندك les indices كيتحلوا مع 9:30. Okay، donc كاينه ال volatilité في ال marché، وقد ما كانت ال volatilité في ال marché، انت ك trader ما خاصكش تخاف، بالعكس انت كتريدي smart money concept. Okay، وال smart money عزيز عليهم ال volatilité، قد ما كانت ال volatilité قد ما احسن. صافي، donc احسن توقيت هو 10 11. طبيعة الحال ماشي هادو ما خدامينش، بالعكس حتى هما خدامين. طبيعة الحال الا جاك انت ال setup وبان لك ال setup، علاش لا ما ندخلش؟ الا بان لي في لندن ندخل في لندن، ما عنديش مشكل. Okay، الا بان لي في ال PM session ندخل، ما عنديش مشكل. صافي، غير هو خاص تطبق دوك القواعد اللي قلت لك. Okay، والقواعد شنو هما؟ هما اول حاجة كنتسنى sweep ديال liquidity. مورا sweep ديال liquidity، مثلا فرضا sweep ليا ال buy side، okay، كنتسنى الثمن اشنو يدير؟ يدير ليا fair value gap، ويدير ليا اول fair value gap في l'entrée ديالي فيها تكون 3 دقائق، 5 دقائق، دقيقه. Okay، ندخل في ديك ال fair value gap وكنحط stop loss ديالي على البلاصة اللي كدار فيها ال sweep. المثال غنعطيه لكم دابا من بعد. غير هو ملي كدير هاد القواعد عندك كتعرف راسك علاش كتقلب. صافي، طبيعة الحال باش تعرف ال bias ديالك، واش ال marché طالع ولا نازل وهذا، ما خصكش حتى ال narrative خصو يكون معاك، فهمتيني؟ يعني مثلا الى ال price action كتبين لك ان الثمن غادي طالع، okay، وال silver bullet كتبين لك الثمن غادي خاصو ينزل، مثلا خصك تارجيتي مثلا sell side liquidity، في هذا السيناريو هذا ما ندخلش. صافي، mais الى مثلا ال price action كتبين لي مثلا في 15 دقيقة مثلا كيبين لي ان الترند طالع، كيبين لي ان ال price مديليفري من واحد fair value gap ديال 4 السوايع ولا من order block ديال 4 السوايع ولا ما نعرف شنو. Okay، ديك الساعة اشنو كندير؟ كنخدم بهاد القاعدة هادي، وثيق بيا كتكون ال win rate ديالها طالعه ملي كتكون غاده مع ال narrative ديالك. Donc ما تمشيش عكس ال narrative. صافي، هادي انا مجربها وكنسيني عليها دابا من دابا. صافي، donc ندوزو دابا المثال ديالنا، هذا هو اللي كاين. نشوفكم ان شاء الله في اخر استراتيجية ديال هذا ال bootcamp هذا في ال séance الجاية ان شاء الله. السلام عليكم. لاحظ معايا هنا، جيت خديت ال sell side liquidity ديالي رسمتها. Okay، ال silver bullet ديالنا اشنو كتقول؟ كتقول لينا رسموا ال sell side ورسموا ال buy side liquidity وتسنى واحد من liquidity يتخاد. فهاد السيناريو هذا ما تخداش ليا ال buy side. Okay، ال price بقى غادي نازل نازل وسط ديك الوقيته. لاحظ معايا انا كي درت خط هنا ودرت خط هنا. Okay، يعني خط مع 3 الصباح غيسالي ليا مع 4. Okay، هذه هو ال time zone اللي خصني نلقى فيها انا ال trade. ال price شنو دار؟ ال price بقى غادي نازل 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 نازل، خدا لي sell side liquidity. فهاد السيناريو هذا ملي خدا لي sell side liquidity، اشنو قلت لكم انا خصك دير؟ اول حاجة غدير هي كتسنى fair value gap، صافي. شتي automatiquement يتخاد داك ال liquidity، كتسنى fair value gap، صافي. une fois كتسنى ال fair value gap ديالك، سواء في دقيقه، في 3 دقائق، في 5 دقائق، كتحط l'entrée ديالك على ال fair value gap، stop loss ديالك على ال low اللي خدا ال liquidity، وكتارجيتي ال opposite liquidity. عطاتك 20 pips، عطاتك 30 pips، عطاتك 70 pips، عطاتك 100 pips، المهم انت كتارجيتي ال opposite liquidity، okay. هذا هو ال silver bullet. هذه تقدر تلقاها نتايا مع 3 الصباح، تقدر تلقاها مع 10، تقدر تلقاها مع 2. انا عطيتك الاوقات ديالها، صافي. donc سير باكتيستيها، ما تمشيش دابا directement نتايا وتمشي وسط ال marché وتبدا تجرب فيها في compte réel ديالك، لا، سير باكتيستيها، عرف الاغلاط ديالها، حيت اي استراتيجية غنعطيك دابا انا راه ماشي انت غتمشي direct وغتطبقها في ال marché وتدخل فلوس. بغيتك تمشي وتحس بها، تولفها، بحال داك الانسان مثلا ملي كتشوف شي واحد جديد في البداية ما كتقدرش تثيق فيه ديك الساعه، الا حطيتي الثقة فيه ديك الساعة يقدر يغدرك، okay. donc شنو كدير انت؟ انت كتمشي تتصاحب مع داك الانسان، donc تصاحب مع الاستراتيجية ديالك، وباش تصاحب معاها خاصك تمشي تباكتيستيها، باكتيستي واحد 200 300 trade بهاد الاستراتيجي، صافي. نبعدو من les indicateurs، حيت ساهل الانسان يمشي يكتب في l'indicateur هنايا ICT silver bullet، ها هي ICT silver bullet، okay، ها هي طالعه لك وغتشوف بنادم داخل بها. لا، بعد ليا من les indicateurs، انا عطيتك خدم old school، صافي. ما ديرش هاد اللعيبة ديال les indicateurs. هذاك اللي كيجي كيقول لك راه كنخدم لك ICT silver bullet، كيكتب لك هنا buy، كتباي، okay. انت كتعلم trading، كتعلم شي حاجة اللي هي professional، okay. donc خدم professional، هذا هو اللي كاين، صافي. donc دابا عندك جوج les stratégies، okay، وعندك وحده كتخدم في لندن وفي نيويورك، عندك واحدة اخرى كتخدم basée sur اسيا اللي هي اللي دوينا عليها من بعد، okay. donc هاد جوج les stratégies هادو وراه كافيينك باش تكون profitable وتبدا تفاليدي les comptes، okay. غنزيدكم بطبيعة الحال استراتيجية واحدة اخرى اللي هي اخر استراتيجية في هاد ال bootcamp هادي، وان شاء الله غتكون عندك ثلاثة les stratégies وغتختار وحده منهم وغتثبت عليها، وحده منهم اللي غتختار وغتثبت عليها، صافي. وهذيك وحده منهم كتشد انت راسك وكتطور راسك في هذيك البلاصه، فهمتيني؟ وكيف قلت لكم انا، قد ما تصاحبتي مع الاستراتيجيه، يعني كتمشي كتباكتيستيها بزاف، كتعرف الاغلاط كيفاش، شنو هما الاغلاط اللي كيجيو، علاش كيجيو دوك الاغلاط، وكتحاول تافويديهم، يعني ما ديرهمش، كتلقى راسك اميليوريتي راسك في المدى الطويل. يعني اي خسارة كتجي من الاستراتيجية ديالك ما كتضركش، بالعكس انت عارف ان الخسارة جاية جايه، okay. اللي كيهم هو انك تربح وتربح على المدى الطويل، فهمتيني ولا فهمتينيش؟ donc نتمنى تكون ان شاء الله هذا الفيديو هذا عجبكم. خلي لي like الى عندك شي question، خلي لي شي subscribe، المهم شي حاجة زوينة اللي كتدعمني اللي باش نزيد نحط لكم فيديوهات بطبيعة الحال، okay. اللي ما فولوينيش في انستغرام يفولو في انستغرام، كندير giveaways بطبيعة الحال تمايا. ومرحبا بكم في ال community ديال الديسكورد اللي كندير عاوتاني فيها live trading.